أهلا بكم في فيديو جديد من قناة English for You. دي حلقة جديدة من سلسلة إنجليزي من التلفزيون. معانا في الحلقة دي مشهدين من مسلسل يونج شيلدون. في البداية هنعرض أول مشهد كامل مع English subtitles، بعدها هشرح لكم الكلمات والمصطلحات الموجودة في المشهد ده، وبعدها نشوفه كمان مرة. بعد كده هنخش على تاني مشهد ونعمل معاه نفس الموضوع. يلا بينا. Dad, Yeah, would you like to have a conversation? yeah, sure, absolutely. All right. What would you like to talk about? Well, let's see. Have you given much thought to what you want to be when you grow up? I have. Great. And what would that be? Oh, most likely a scientist unless I stay in Texas. Then I'm thinking cattle baron. Cattle baron. Assuming I don't have to touch the cows. Goes without saying. Did you always want to be a football coach? Well, I always wanted to play, at least till I got hurt. Were you a good player? Not really. I was just bigger than the other kids. So you compensated for mediocrity by being large. I guess. That works for cattle as well. Well, thanks for pointing that out. You're welcome. Would you like to زائد الفعل في المصدر معناها تحب كذا، فبيقول له هنا would you like to have a conversation، تحب نعمل محادثة، تتكلم معايا يعني وأتكلم معاك. خد بالك مع conversation بنقول have a conversation يعني يعمل محادثة مع حد. خد بالك برضو من نطق كلمة conversation ما بنقولش conversation بصوت الز زي ما ناس كتير بتغلط، لا هي conversation بصوت الس. conversation. طبعا رد عليه 3 ردود هما تقريبا نفس المعنى، يعني بيقول له yeah sure أكيد absolutely يعني بكل تأكيد. خد بالك كلمة absolutely ممكن نأكدها أكتر ولكن بطريقة غير مهذبة، يعني ما تقولهاش إلا لو بينك وبين صحابك مثلا أو حد أنت مش مضطر تحترمه. ممكن نقول absolutely هي بكل تأكيد بس بنأكدها أكتر. So fucking alright حسنا. what would you like to talk about؟ what would you like to زائد مصدر الفعل معناها ايه اللي تحب تعمله، فهنا بيقول له what would you like to talk about، ايه اللي تحب تتكلم عنه، فبيقول له let's see خلينا نشوف. have you given much thought give much thought to something يعني يفكر كويس في حاجة، فبيقول له have you given much thought to what you want to be when you grow up؟ هل فكرت كويس في انت عاوز تبقى ايه لما تكبر؟ فرد عليه وقال له I have. ايوه فكرت. فقال له great. طبعا هما الاتنين سكتوا، فابوه بيسأله and what would that be؟ وده هيكون ايه في المستقبل، يعني اللي انت فكرت فيه ده هيكون ايه؟ oh most likely a scientist. بيقول له most likely ودي بنستخدمها لما نتكلم عن حاجة ليها فرصة أكبر في الحدوث، فبيقول له most likely يعني على الأرجح a scientist هيكون عالم، وعكس most likely less likely ودي بنستخدمها لما نتكلم عن حاجة فرصتها في الحدوث أقل. unless I stay in Texas إلا إذا بقيت في ولاية تكساس اللي هم فيها طبعا، فبيقول له أنا هبقى عالم إلا لو فضلت عايش هنا. then I'm thinking cattle baron. بيقول له لو فضلت هنا I'm thinking فأنا بفكر أكون بدل ما أكون scientist بقى هكون cattle baron. كلمة cattle معناها الماشية زي الأبقار مثلا، وكلمة baron معناها شخص هام جدا في مجال معين، يعني نقدر نقول إمبراطور في مجاله. فبيقول لو فضلت في تكساس هكون أنا المسيطر أو الإمبراطور في البيزنس بتاع الماشية ورعاية الأبقار. فأبوه مستغرب ويقول له cattle baron، فردوا عليه وقال له assuming يعني لو هنفترض assuming I don't have to touch the cows، لو هنفترض اني مش مضطر I don't have to touch the cows مش مضطر ألمس الأبقار. طبعا شيلدون بيخاف من الجراثيم جدا، فابوه بيرد وبيقول له
goes without saying goes without saying بالعامية كده من غير ما تقول، يعني واضح قوي مش محتاج تقول لي. goes without saying. هنا بقى شيلدن بيسأل أبوه did you always want to be a football coach؟ did you always يعني هل كنت دايما want to be a football coach؟ هل كنت دايما عاوز تبقى مدرب كرة قدم أمريكية؟ well I always wanted to play. بيقول له في الحقيقة أنا كنت دايما عاوز ألعب at least till I got hurt. at least يعني على الأقل till لعند I got hurt لعند ما جالي إصابة اتصبت وأنا بلعب. فبيسأله تاني بيقول له were you a good player؟ هل كنت لاعب كويس موهوب؟ not really. بيقول له في الحقيقة لأ not really. I was just bigger than the other kids. أنا بس كنت أكبر في الحجم من الأطفال الآخرين أو من اللاعبين الآخرين. So you compensated for mediocrity by being large. بيقول له يعني أنت compensated جاي من الفعل compensate واللي معناه يعوض. فبيقول له أنت عوضت compensated for mediocrity اللي هي الوسطية أو الضعف. بيقول له أنت عوضت عن ضعفك في اللعب by being large بضخامة حجمك، يعني دي تعوض عن دي. You compensated for mediocrity by being large. I guess هنا معناها تقدر تقول كده معاك حق يعني. That works for cattle as well. بيقول له وكمان في الماشية الموضوع ده بينفع، الأبقار الضخمة بنستفاد منها أكتر. Oh, thanks for pointing that out. لما تقول point something out يعني وضح حاجة، فأبوه بيقول له شكرا إنك وضحت لي الحاجة دي. Thanks for pointing that out. Dad, Yeah? would you like to have a conversation? Yeah, sure, absolutely. All right. What would you like to talk about? Well, let's see. Have you given much thought to what you want to be when you grow up? I have. Great. And what would that be? Oh, most likely a scientist unless I stay in Texas. Then I'm thinking cattle baron. Cattle baron. Assuming I don't have to touch the cows. Goes without saying. Did you always want to be a football coach? Well, I always wanted to play, at least till I got hurt. Were you a good player? Not really. I was just bigger than the other kids. So you compensated for mediocrity by being large. I guess. That works for cattle as well. Well, thanks for pointing that out. You're welcome. The toilet was sanitized for my protection. I love this place. Dad, can we go to Reptile World? No. They got snakes so big you can eat a whole chicken. Oh, well, in that case, no. Aw. Let's get some sleep. We gotta get up early if we're gonna get to Cape Canaveral in time for liftoff. I'm so excited I don't know if I can. Well, buddy, you're gonna have to try. All right, you two share that bed. I'll take this one. No. Nuh-uh. Come on, fellas. I'm the biggest. It makes sense that I get a bed to myself. No. Nuh-uh. We'll flip for it. Georgie, call it. Heads. Not your day. Dang it. That looked like heads. Go brush your teeth. مكتوب هنا على اليافطة دي suburban ودي صفة معناها على أطراف المدن، يعني مش في وسط المدينة، لأ على أطراف المدن وأنت مسافر ممكن تلاقي المكان ده suburban. طيب مكتوب تحتها motor hotel. الكلمتين دول لما بنجمعهم مع بعض بيدونا كلمة motel. يعني تقدر تقول motor hotel أو motel، الاتنين صح. ودي كلمة لوصف الفنادق الصغيرة اللي بتبقى على الطرق علشان الناس اللي مسافرة. The toilet was sanitized for my protection. بيقول الحمام was sanitized جاي من الفعل sanitize اللي معناه يعقم أو يطهر، ومشتق منها برضو كلمة sanitizer اللي معناها معقم أو مطهر. فنقول مثلا hand sanitizer اللي هو مطهر الإيد أو معقم الإيد. طيب كلمة protection يعني حماية،
فبيقول المكان ده متعقم عشاني أو عشان حمايتي يعني. خد بالك بقى من الجملة اللي بعدها لأن فيها تأكيد بالنطق. يعني إيه؟ لو سمعت تاني كده هتلاقيه بيقول I love this place. بيأكد على كلمة love. يعني مثلا بدل ما يقول I love this place so much، لا هو ما قالش so much، هو أكد بتفخيمه لنطق كلمة love. هو ما قالش I love this place، هو قال I love this place. اسمع تاني كده. Action, I love this place. Action, I love this place. جورجي بقى بيسأل أبوه بيقول له Dad can we go to reptile world؟ كلمة reptile يعني زواحف، و reptile world يعني عالم الزواحف. ممكن يكون بيشير هنا إلى حديقة حيوان معينة مثلا يعني. المهم أبوه قال له no، لا. فبيحاول بقى يقنعه، فبيقدم له حجة معينة. بيقول له they got a snake so big it can eat a whole chicken. دول عندهم ثعبان كبير جدا. they got a snake so big it can eat a whole chicken، لدرجة إنه ممكن ياكل فرخة بحالها. أبوه طبعا ما اقتنعش، يعني إيه الحجة دي اللي هتقنعني يعني؟ فقال له oh well in that case، تمام في الحالة دي no، لأ برضه in that case يعني في الحالة دي. طبعا هنا والده بيرخم عليه يعني. هو في الأول حسسه كده إن هو اقتنع لأنه قال له في الحالة دي، وبعدين قال له لأ أنا ما اقتنعتش برضه. فبيقول لهم بقى let's get some sleep، خلونا ننام شوية. we gotta get up early. we gotta get up early، لازم نصحى بدري. if we're gonna get to Cape Canaveral، لو عاوزين نروح المكان اللي اسمه كيب كانافرال، وده مكان في ولاية فلوريدا، وده المركز الرئيسي لأنشطة الفضاء في الولايات المتحدة الأمريكية. وهم كانوا رايحين زيارة علشان يشهدوا إقلاع صاروخ إلى الفضاء. in time يعني في الوقت المناسب. for lift off من أجل الحاجة اللي اسمها lift off. طيب يعني إيه lift off؟ دي طريقة الإقلاع الرأسية. الصواريخ بتقلع كده لفوق، مش زي الطيارات مثلا، لأ lift off الإقلاع الرأسي. طبعا شيلدون بيقول له I'm so excited I don't know if I can. بيقول له أنا متحمس جدا لبكرة لدرجة إني مش عارف إذا هقدر أنام ولا لأ. I'm so excited I don't know if I can. بيقول له well buddy you're gonna have to try. well طيب buddy هي كلمة ودية معناها يا صاحبي مثلا. you're gonna have to try لازم تجرب، حاول تنام. alright اتفقنا. وابوهم بقى بيقول لهم you two share that bed، انتوا الاتنين هتتشاركوا السرير ده، وانا I'll take this one، وانا هنام على السرير ده لوحدي. هما الاتنين بيرفضوا طبعا. شيلدون بيقول no، واخوه بيقول لا. ابوهم بقى بيحاول يقنعهم تاني، فبيقول لهم come on fellas. come on يعني بالله عليكم، او يعني ما تخلوناش نرغي في الموضوع ده كتير. come on. وكلمة fellas هي طريقة غير رسمية علشان نقول fellow. تمام. كلمة fellow لها معنيين. لو هناخدها كاسم، انت كده بتتكلم على حد في نفس النشاط بتاعك. يعني ممكن مثلا نقول he was learning quickly among his fellows. كان بيتعلم بسرعة لما كان وسط زملائه. هنا ما بنقصدش اصحابه، بنقصد اللي معاه في نفس النشاط. يعني لو هو مثلا بيتعلم انجليزي مثلا، فلما كان among his fellows لما كان وسط زملائه في تعلم الإنجليزية كان بيتعلم بسرعة. أوكي. المعنى التاني لو هتبقى كصفة فقلنا بيبقى معناها زميل أو مشابه ليك في شيء معين. Hello, my fellow Americans. Hello, my fellow Americans. طيب نرجع بقى لكلمة fellas. ماشي، دي معناها buddy، فهي كلمة ودية برضو بمعنى يا أصحابي مثلا. المهم بيحاول يقنعهم، بيقول لهم come on fellas I'm the biggest، أنا الأضخم في الحجم. it makes sense that I get a bed to myself. it makes sense يعني من المنطقي، وعكسها it doesn't make sense أو it makes no sense. بيقول لهم من المنطقي إني أنام على سرير لوحدي، برضو بيرفضوا no، we'll flip for it. طبعا ما بقاش عارف يقنعهم، فبيقول لهم we will flip for it. flip for something يعني يعملوا ملك وكتابة بعملة معدنية ويكرروا. فبيقول له جورجي call it، يلا اختار يا جورجي، عاوز ملك ولا كتابة؟ وبالمناسبة ملك وكتابة بالإنجليزي اسمها heads and tails. heads اللي هي الملك، والtails اللي هي الكتابة. فجورجي اختار ملك، قال له head، وطبعا كانت فعلا ملك، لكن أبوه بيكذب عليه وبيقول له not your day،
not your day. يعني النهاردة مش يومك، لسوء الحظ يعني. فجورجي قال dang it اللي هو اللعنة. طبعا شيلدون بقى ما يسكتش، لا هو شايف انها كانت heads زي ما جورجي قال وان ابوهم بيكذب، فبيقول له that looked like heads، بس على فكرة كان شكلها heads، كان شكلها ملك. ابوه قال له go brush your teeth، روح اغسل سنانك، اسكت. The toilet was sanitized for my protection. I love this place. Dad, can we go to Reptile World? No. They got snakes so big you can eat a whole chicken. Oh, well, in that case, no. Aw. Let's get some sleep. We gotta get up early if we're gonna get to Cape Canaveral in time for liftoff. I'm so excited I don't know if I can. Well, buddy, you're gonna have to try. All right, you two share that bed. I'll take this one. No. Nuh-uh. Come on, fellas. I'm the biggest. It makes sense that I get a bed to myself. No. Nuh-uh. We'll flip for it. Georgie, call it. Heads. Not your day. Dang it. That looked like heads. Go brush your teeth.